السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. la vidéo لقاكم بخير وعلى خير في احسن احوالكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله نشارك معكم واحد الجلابه قفطانها طلعوا ما شاء الله، رداتهم مولاتهم وعجبوها بالصحة والراحه، واللهم لك الحمد والشكر. عرفتي البنات فاش كدي السيدة البياسه ديالها وكتعجبها، والله الا كنفرح من قلبي حيت عجبوها الحويجات. المهم كما راه شاركت معكم في الاول، جلابه بقفطانها مخدومين بالطرز الرباطي على حقو وطريقو، الطرز متقون عامر كما دائما. اللي كيعرفوا راه الطرز ديالنا كيفاش داير، راه عارفين الخدمة كيفاش دايرة، لان راه متقونه دياريه كما كنقولوا. هنا راه كنشارك معكم les détails ديال القفطان، واخا انا اللون المهم راه حيت هو في grenat، ماشي grenat مغلوق بزاف، وماشي عاوتاني في la photo. هنا شاركت معكم في la photo باش غير تشوفوا ال design ديال الطرزه. خدمنا باللون ديال الثوب ديال القفطان واللون ديال الجلابه من الفوق. في الجلابه واحد البيج حتى هي راه غنشاركها معكم. القفطان مخدوم ليه مطروز ليه الصدر، والجلابه مطروزين ليها الكميمات. هكايا بغات سوا تلبسه بوحدو ولا تلبسهم بجوجهم مجموعين. الجليبه هنايا خدمناها بالطرسان وخدمناها بهذا بالبرشمان، زواق البرشمان باليد الرقيق مخدوم على حقو وطريقو. شوفوا لي هنا الكميمات مطروزين كيفاش جاو رائعين تبارك الله ما شاء الله. الجليبه حضارية كما كنقولوا زويونه. وهكايا راه الا هكا تلبس بغات تلبسها يعني غير جلبه بوحدها، راه تلبس غير جلبه بوحدها. فكما قلت لكم هنا كما بحال ال gris، المهم راه هو في البيج، واحد beige taupe. وقلت لكم كما قلت لكم خدم بال grenat. شوفوا لي راه درت ليها دوك الزويوقات ديال البرشمان من الفوق حتى لتحت، درت ليها 4 منهم زائد كل بين حنا كنقولوها رزيزه، بين رزيزه ورزيزه كاينه عاوتاني زواقه. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. فكنقول مولاتها بالصحة والراحة وتلبسيها بالهنا يا ربي ان شاء الله، بتعاودها يا ربي. وكاع كليانات اللي اي وحده خيطات عندي شي حاجة كنقولها بالصحة والراحة. ونخليكم الفيديو الجاي ان شاء الله. اللي مغبرني عليكم كنت عيانه شوية ما شكيت عليكم داكشي علاش، ولكن راه كاينين شي موديلات اخرين غنشاركهم معكم اللي واعرين. اي وحده كتفرج اول مرة في القناة يخلي like، راه ما غاديش تنمي، غادي تستافدي من موديلات وافكار غادي يعجبوكم بزاف بزاف. واللي كتبغي المليح بطبيعة الحال راه الخدمة ديال الدار راه كنعرفوها انا كتخدم باتقان وعلى حقها وطريقها. نخليكم البنات مع هاد الموديلات من بعد الموديلات ديالي ان شاء الله. ينالوا الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، لا يخطيكم عليا، وال partage. اي وحده كتعرفيها كتحماق على البلدي شاركي معها القناة، فاكيد غادي تعجبها. نتلاقاو في فيديو جديد ومع السلامة.